أهلا وسهلا معكم بارك بيبي يحييكم في صفحتكم البيولوجيا بالدارجة. لا تنسوا الاشتراك معنا في القناة للتوصل بكل ما هو جديد. في هذا الفيديو سوف نتطرق إلى 3 أهداف أساسية. ما زلنا مع الميكروتوبيل. إذا الهدف الأول connaître la composition et le fonctionnement de centrosome. سوف نرى مفهوم السنتروزوم وكيف يعمل في الميكروتوبيل. Connaître la composition et le fonction des cils et les flagelles. Et connaître pour chaque cas les particularités de composition et de la disposition des microtubules. Alors بالنسبة للميكروتوبيل كنلقاوهم في لي سيل وكنلقاوهم في لي فلاجيل. الوغ غادي نشوفوا كل حاجة بالتفاصيل ديالها. الوغ إذا هنا غادي نشوفوا لي ستركتور ستابل دي ميكروتوبيل. إذا كاين مجموعة من البنيات اللي كتكون ستابل اللي تكون قارة بطبيعة الحال في الخلية. الوغ اول حاجه لو سنتروزوم. اذا شنو هو لو سنتروزوم؟ الوغ بالنسبه لو سنتروزوم اذا هو سنتر اوزوم. الوغ الي لوكاليزي بري دو نوايو، اذا قريب من النواه ديال الخليه. الوغ الي لوكاليزي بري دو نوايو دون لير غولجيان، اذا يتواجد قرب جهاز غولجي بري ولا بري دو لاباراي غولجي. لاباراي دو غولجي كاين حداه، اذا حدا لاباراي دو غولجي وحتى النواه كاين لو سنتروزوم. Alors, le centrosome est considéré comme le centre organisateur des microtubules. Le centrosome هو le centre organisateur ديال les microtubules. هو اللي كيقاد les microtubules. أولا كيتسمى MTOC أولا Microtubule Organizing Center. Alors, Microtubule Organizing Center أولا le centre organisateur des microtubules, c'est le centrosome. Alors, car il s'organise de façon radiaire autour de ce dernier. Alors هاد لو سنتروزوم تيكون على شكل دائري de façon radiaire autour de ce dernier، يعني داير على بطبيعة الحال على لي ميكروتوبيل ولا على لو سنتر اورغانيزاتور دي ميكروتوبيل. Alors la composition de centrosome مناش كيتكون؟ Alors le centrosome est composé de 2 centrioles. فيه جوج ديال لي سنتريول، يعني لي سونتر اللي هما صغار تيتسموا سنتريول، 2 سنتريول. Alors il est disposé perpendiculairement l'un à l'autre، يعني متعامدين واحد مع الاخر. Alors perpendiculairement l'un à l'autre. Il baigne dans le matériel précentriolaire composé d'une matrice protéique contenant des complexes en anneaux de tubuline G et des protéines HCP nécessaires à la nucléation. Alors بالنسبة لهاد لي سنتريول أو هاد لو ماتيريال ديال بطبيعة الحال ديال لو سنتروزوم. alors هاد لي سنتريول il بيني يعني تسبح بيني دون لو ماتيريال بيريسنتريولير. إذا كاينة فواحد تسبح فواحد المادة اللي هي مادة بروتينية، سيتي ماتريس بروتييك اللي كاينة حدا بطبيعة الحال حدا النواة، وكتشكل واحد لو كومبلكس انو دو تيبولين جي اي دي بروتيين HCP nécessaires à la nucléation بطبيعة الحال اللي كيشكلوا النواة. alors chaque centriole est un cylindre creux constitué de 9 triplets de microtubules. alors كل سنتريول alors بالنسبة لو سنتروزوم كيتكون من جوج ديال لي سنتريول، وشاك سنتريول كيتكون من 9 تريبلي دو ميكروتوبول. 9 تريبلي يعني 9 في 3، 9 تريبلي يعني ثلاثي، يعني 9 يعني ملي تنقول ثلاثي يعني 3 9 د الخطرات، اذا 3 3 3 9 مرات. alors il est constitué de 9 triplés بمعنى دو ميكروتوبيل، بمعنى لو نومبر ديال لي ميكروتوبيل شحال هو؟ يعني 9 مضروبه في 3 اللي هي 27 ميكروتوبيل، اولا كنقولوا 9 تريبلي دو ميكروتوبيل. alors هذه لا ستركتور دو سنتروزوم avec ses microtubules fixés à l'extrémité négative des microtubules et orientés vers le centrosome. إذا كما كتشوفوا عندكم لو سنتروزوم عندنا لا بارتي بوزيتيف اللي هي vers l'extérieur. alors il y a la partie positive في l'extérieur و la partie négative كاينه في l'intérieur. alors كما كتشوفوا كاين عندنا لو ماتيريال بيريسنتريولير هو اللي مرسوم تما بلو غري. alors كيتسمى ماتيريال بيريسنتريولير. كاين لي بير دو سنتريول، اذا لي سنتريول بطبيعه الحال كاين جوج ديال لي سنتريول كما هضرنا قلنا كاين جوج ديال لي سنتريول اللي هما بيربونديكولير اللي هما متعامدين
ها هما في الوسط كما كتشوفوا عندنا سونتريول، واحد سونتريول متعامد مع لوطخ سونتريول. الوغ كيتسموا دو سونتريول، هذا كله كيتسمى سونتروزوم. الوغ سونتروزوم كيتكون من جوج ديال لي سونتريول بلس لا ماتير اللي كاينه حداه اللي كتسمى لو ماتيريال بيري سونتريولير. وبطبيعه الحال خارجين فيه لي ميكروتوبيل ايغاديون دو سونتروزوم. الوغ كما كتشوفوا لي ميكروتوبيل خارجين من لو سونتروزوم. اذا هذا هو لو سونتروزوم. الوغ لو سونتروزوم il est constitué de deux paires de centrioles et il est constitué de matériel péricentriolaire. Alors هذاك لو ماتيريال péricentriolaire قلنا بانه كيتكون من les protéines HCP كيتكون من les tubulines G. Alors le matériel péricentriolaire il est composé d'une matrice protéique contenant des complexes en anneaux du tubulin G et des protéines HCP nécessaires à la nucléation. Alors chaque centriole est un cylindre, كل centriole est un cylindre creux constitué de 9 triplés de microtubules. كما كتشوفوا داير بحال سيلندر داير، اذا il est creux فيه بطبيعة الحال فتحات، فهادوك الفتحات كيخرجوا لي ميكروتوبيل. alors كما كتشوفوا alors la structure du centrosome avec ses microtubules fixés à l'extrémité négative du microtubule est orientée vers le centrosome. L'extrémité plus est libre dans le cytoplasme. Le microtubule le plus interne de chaque triplet, appelé le microtubule A, il est complet de 13 protofilaments. Alors بالنسبة الميكروتوبيل اللي تيكون أقرب ميكروتوبيل للسيتوزوم كيتسمى le microtubule A. Elle appelé le microtubule A. Il est composé de 13 protofilaments بطبيعة الحال. alors كل ميكروتوبيل راه كما شفنا هاد 13 بروتوفيلامون فهضرنا عليها في الفيديو السابق. قلنا بان كل ميكروتوبيل كيتكون من 13 ديال لي بروتوفيلامون. alors لي ميكروتوبيل ديستو بالنسبه لي ميكروتوبيل اللي تيكونوا بعاد اللي تيكونوا ديستو تيتسموا لي ميكروتوبيل بي et لي ميكروتوبيل سي. ils sont incomplet يعني تيكونوا incomplet et moins de 13 protofilaments. بالنسبة لي بروتوفيلامون اللي تيكونوا بعاد على لو سونتروزوم، بالنسبة لي ميكروفيلامون اللي تيكونوا لي ميكروتوبيل اللي تيكونوا بعاد على لو سونتروزوم. الوغ لي ميكروتوبيل اللي تيكونوا بعاد ما تتكملش فيهم ديك 13 ديال لي بروتوفيلامون، تيكونوا يعني الميكروتوبيل تيكون ناقص. كيتسماو لي ميكروتوبيل ديستو ولا تيتسماو لي ميكروتوبيل بي اي سي. وكاين لي ميكروتوبيل تيكونوا كاملين تيكونوا قراب من لو سونتروزوم، تيكونوا كاملين تتكون فيهم 13 البروتوفيلامون كيتسماو لي ميكروتوبيل ا. علاش 13 تيكونوا كاملين؟ لانهم قراب من لو سونتروزوم، ولو سونتروزوم هو لو ليو دو فابريكاسيون بطبيعه الحال ديال لي ميكروتوبيل. الوغ لو فونكسيون دو سونتروزوم، شنو هو الدور ديال لو سونتروزوم؟ الوغ لو سونتروزوم intervient dans la nucléation des microtubules. شنو هي la nucléation des microtubules؟ بمعنى كيتجمعوا في بلاصه واحده. la nucléation des microtubules c'est-à-dire il début de polymérisation lorsqu'un microtubule prend naissance. dans la nucléation des microtubules يعني ملي كيبان واحد الميكروتوبيل هاد السونتروزوم على مستواه تيتزاد بطبيعه الحال الحجم ديال الميكروتوبيل البرون نيسونس. اي لا فورماسيون دو فيسو ميتوتيك بطبيعه الحال كما كتعرفوا الخليه باش تنقسم كتحتاج لواحد الحاجه سميتها مغزل الانقسام ولا كتسمى لو فيزوميتوتيك. الوغ هذا الفيزوميتوتيك الدور ديالو هو انه كيساهم في الانقسام ديال الخليه وفي الهجره ديال الصبغيات. Alors la formation de faisceaux métotiques, lorsque la division cellulaire, ce faisceau se duplique pendant la phase S de l'interface et dans la phase de synthèse de l'interface. Comme vous savez, l'interface fait 3 phases, G1, S et G2. Alors في la phase S ديال l'interface كتتم العمليه بطبيعه الحال ديال المضاعفه ديال هاد لو فيسو ميتوتيك. alors لو فيسو ميتوتيك se réplique بطبيعه الحال حتى هو بحال لا دي ان. alors la formation de faisceau métotique lors de la division cellulaire ce faisceau se duplique حتى هو كيتضاعف بطبيعه الحال لان الخليه غادي تحتاج الخليه الجديده اللي غادي تبغي انها حتى هي دير الانقسام ديالها غادي تحتاج واحد لو فيسو ميتوتيك حتى هو يكون عندها بطبيعه الحال غادي تحتاج انها حتى هي دير واحد الانقسام وبالتالي حتى هي غادي تحتاج ديالها وبالتالي كيتم المضاعفه ديالو حتى هو مع لا دي ان. alors la formation de corpuscule basal dans les flagelles et les selles. alors بطبيعه الحال بالنسبه للفلاجيل et les selles كيساهم
بطبيعة الحال لو سنتروزوم في التشكل ديال هادوك لي كوربوسكول بازال، بمعنى لي ميكروتوبيل اللي تيكونوا لا باز ديال لي سيل اي لي فلاجيل غادي نشوفوهم بطبيعة الحال في لي ديتاي في هاد الفيديو نيت. Alors, بالنسبة لي سيل et les flagelles, les mouvements des cells et les flagelles permettent le déplacement de milieu péricellulaire. بمعنى هاد لي سيل ولي فلاجيل كيخليو الخلية أنها تحرك في الوسط بطبيعة الحال بيريسيلولير، يعني الوسط المحيط بالخلية. Et celui des cellules. Les cells et les flagelles plus longs، يعني les flagelles تيكونوا كبر من les cells، sont des expansions de la membrane plasmique contenant un squelette organisé de microtubules appelés axonèmes. إذن بالنسبة لي ميكروتوبيل كيساهموا في الصلابة ديال الفلاجيل والصلابة ديال لي سيل، وكيشكلوا واحد الهيكل بحال العظام اللي هو صغير كيتسمى axonème et ancré dans le cytosol par un corpuscule basal. Alors le corpuscule basal a la structure d'un centriole. بالنسبة لا corpuscule basal، هاد لا corpuscule basal عنده الدور بحال ديال السونتريول. السونتريول راه عاد شفناه اللي هو هذا. الوغ بالنسبة لو سونتريول، إذا كما كتشوفوا لو سونتريول هو هذا اللي تيكاين الوسط. الوغ بالنسبة لي سيل اي لي فلاجيل تا هما عندهم واحد لو كوبوسكول بازال. هاد لو كوبوسكول بازال على لي فلاجيل اي لي سيل داير بحال بطبيعة الحال لو سونتر، داير بحال لو سونتريول. الوغ لو كوبوسكول بازال بطبيعة الحال الوغ إلي فورني باغ دي كوربوسكول بازال. الوغ بالنسبة لاكسونيم اي le prolongement de corpuscule basal. Il est composé de 9 doublés de microtubules périphériques et de microtubules centraux. بطبيعة الحال هادشي هذا عبارة عن لا ستركتور كما كتشوفوا. alors هنا عندنا l'extrémité négative de microtubules est située dans le corpuscule basal à la base du cil, وكان l'extrémité positive de ces microtubules est au contact de la membrane plasmique de sommet du cil. إذا كما كتشوفوا عندنا الفلاجيل بحال مثلا هذا حيوان منوي ان سبيرماتوزويد. كما كتشوفوا السبيرماتوزويد عنده ان فلاجيل، عنده الفلاجيل اللي كيسمح ليه انه، او الصوت اللي كيسمح ليه انه دو سو ديبلاسي، هو اللي كيبيرمي لا موبيليتي ديال هاد لا سيلول هادي اللي هي سبيرماتوزويد باغ اكزومبل. الوغ هاد كما كتشوفوا هاد السبيرماتوزويد يكونتيان بطبيعة الحال شفنا لداخل فيه بزاف ديال لي ميكروتوبيل. الوغ لي ميكروتوبيل كما كتشوفوا كاين عندنا لي ميكروتوبيل A de type A وكان لي ميكروتوبيل دو تيب B. الوغ لي ميكروتوبيل A و لي ميكروتوبيل B علاش سميناهم ميكروتوبيل A و B؟ لي ميكروتوبيل A كما شفنا هما دي ميكروتوبيل اللي كيتكونوا من 13 ديال لي بروتو فيلامون، و لي ميكروتوبيل B كيتكونوا فقط من اقل من 13. الوغ بالنسبه لي دوبل اذا كما كتشوفوا هذه لا ستركتور، وكما كتشوفوا هنا كاين عندنا الكوربوسكول بازال. لو كوربوسكول بازال اللي هو داير بحال العظم اللي هو صغير. كما كتشوفوا هاد لي ميكروتوبيل كيشكلوا ان كوربوسكول بازال كيتسمى كوربوسكول بازال، وبطبيعه الحال البرولونجمون ديالو كيتسمى اكسونيم. الوغ لاكسونيم او الكوربوسكول بازال كما كتشوفوا لو كوربوسكول بازال الدور ديالو شنو هو انه كيخلي الخليه انها تكون قاصحه. الوغ عندنا كوربوسكول بازال ا لا ستركتور دان سونتريول دو سونتريول اون سو ديفيزون بو فورنير دي كوربوسكول بازو. اذا الكوربوسكول بازال يمكن ليه ينقسم ويعطي دو زوتر كوربوسكول بازو. وبالنسبه لاكسونيم اي لو برولونجمون دو كوربوسكول بازال. اذا هذا الكوربوسكول بازال ملي كيوقع عليه البرولونجمون بمعنى الزياده ديال الحجم ديالو كيتسمى اكسونيم، اللي هو عباره عن ماذا؟ اكسونيم اللي هو عباره كما قلنا عن بحال ملي تنقولوا عظام صغيره الدور ديالها هي الصلابه. الوغ لاكسونيم سون رول شنو هو كما هضرنا عليه هو كيخلي الفلاجيل يولي صلب. الوغ عندنا الكوربوسكول بازال كما كنشوفوا، والبرولونجمون ديال هذا الكوربوسكول بازال كيشكل سكون ابيل لاكسون. Alors, les diverses projections ici de microtubules relient les microtubules et sont placés à l'intervalle régulier tout le long de l'axonime. Alors, l'annexine est une protéine très élastique qui relie les microtubules B d'un doublé périphérique au microtubule A. كما كنشوفوا les microtubules A مع les microtubules B اللي كيربط ما بيناتهم واحد البروتين اللي كتسمى هاد البروتين كتسمى لانكسين. إلاستيك يعني كتسهل الحركة، يعني إلاستيك يعني تتمدد، إلاستيك كتسهل الحركة طبيعة الحال ديال الفلاجيل.
qui relie le microtubule B d'un doublé périphérique au microtubule A au doublé voisin. كاين aussi des autres protéines بحال مثلا اللي كيتسمى la dynéine ciliaire. Il est fixé sur chaque microtubule A et constitue deux bras, l'un externe et l'autre interne. Cette dynéine est responsable du glissement des doublés de microtubules les uns par rapport aux autres et donc des mouvements de courbure des cils et des flagelles. Alors, le bras radiaire est constitué de protéines non encore caractérisées. كما كنشوفوا في لا ستركتور بطبيعه الحال عندنا لا ممبران بلازميك اللي هو البلي اكسترن. حنا داخلين كنلقاو لي ميكروتوبيل ا ولي ميكروتوبيل بي. هاد لي ميكروتوبيل ا ولي ميكروتوبيل بي يعني مرتبطين مع بعضياتهم بواحد البروتين اللي هي لا نيكسين. وبطبيعه الحال كاين دي زوتر بروتين اللي كيربطوا ما بيناتهم اللي كيتسموا لي دينين. راه مهم من هاد لي بروتين كيتسموا لي دينيين اكسترن وكاين لي دينيين انترن. لي دينيين اكسترن هما هادو انترن وكاين لي دينيين اكسترن اللي هما هادو. الوغ كاين لي دينيين انترن لي دينيين اكسترن. هذا البروتين راه مهم جدا وكتحط بزاف لي زيكزامان. الوغ بالنسبه لي دينيين شنو هو الدور ديالهم؟ الغولي كما كنشوفوا كما هنا عندنا لي ميكروتوبيل لداخل وعندنا لي ميكروتوبيل على برا. الوغ هاد جوج ديال الخطوط ديال لي ميكروتوبيل شنو اللي كيربط بيناتهم؟ اللي كيربط بيناتهم هو واحد لا بروتين. كنشوفوا عندنا هنا لي ميكروتوبيل وعندنا هنا لي ميكروتوبيل. الوغ هاد لي ميكروتوبيل اللي كاينين لداخل مع لي ميكروتوبيل اللي كاينين على برا اللي كيربط بيناتهم هما دي بروتين. خاصه كاين هاد لادينين سيليير. الوغ هاد لادينين هادي راه مهمه كتربط ما بين لي بروتين وداكشي اللي كيخلي انها كتحرك بواحد السهوله اللي هي بطبيعه الحال سلسه. Alors, organisation de microtubules d'un flagelle هي هذه l'organisation ديال الميكروتوبيل d'un flagelle. Alors, هاد l'organisation كما كتشوفوا كاين عندنا لي ميكروتوبيل بطبيعة الحال il y a l'intervention de plusieurs protéines qui facilite هاد لو موفمون ديال لي فلاجيل بطبيعة الحال. ولي ميكروتوبيل قاصحين ولكن اللي كيخلي ان هاد لي ميكروتوبيل رغم لا ريجيديتي ديالهم ان الفلاجيل كيدير ديك لو موفمون هو l'intervention دي بروتين. باغ اكزومبل كاين لا نيكسين وكاين لا دينيين سيليير. الو هادو بطبيعه الحال اللي هما مهمين. في الفيديو القادم غادي نشوفوا بطبيعه الحال غادي نكملوا على لوسيتوسكوليت وغادي نشوفوا لي بروتين اللي هضرنا عليهم اللي تيكونوا اسوسيي لي ميكروتوبيل. غادي نشوفوا بطبيعه الحال لا دينيين وغادي نشوفوا لا كينيزين بطبيعه الحال باش تفهموا كيفاش ان هاد البروتينات كيتحركوا باش تفهموها. غادي نعطيكم فقط غير فكره ديال هاد البروتين. كما كتشوفوا هذا بروتين بطبيعه الحال اللي تتكون من لي ميكروتوبيل كي بيرمي لو ديبلاسمون ديال لي موليكول في وسط الخليه. كما كتشوفوا لي ميكروتوبيل عندهم واحد الدور اللي هو مهم كيديبلاسيو لي كروموزوم كيديبلاسيو بزاف من الحاجه لي زائر ان مثلا في وسط الخليه حتى هما لي ميكروتوبيل هما اللي كيساهموا ان لي زائر ان انهم يتحركوا وما الى ذلك. اذا كاين بزاف ديال لي بروتين اللي كي انترفيان مع لي ميكروتوبيل. الوغ في الفيديو الجاي غادي نطرقوا لهذا الشيء بالتفاصيل. ما تنساوش تشتركوا معنا في القناه ديروا جيم وتبارطاجيو الفيديو مع اصحابكم بطبيعه الحال.